السلام عليكم، مرحبا بكم في واحد الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هاد الاشغال ديال هاد الحديقة اللي داروا هنا، قضية حديقة ديال سيدي مومن، يعني اللي كانت معروفة بواحد المطرح ديال النفايات، يعني كانوا حولوه، كانت ولات بلاصة ديال الجري، ودابا خرجوا لها يعني واحد القرار بانها تولي واحد الجرده تقريبا بحال انفا بارك. وراه دابا راه الاشغال راه خدامين فيها، تقريبا هذاك الشيء كامل مجهزين. ودابا وخليكم معنا، هي راه تقريبا جات حدا، يعني دايز عليها ترامواي، كاينه في البديه ديال شارع لاله اسماء، وكاينه في هذا سميتو عقبه بن نافع، هذا الشارع عقبه بن نافع، ولكن اللي هي هاد الشارع لاله اسماء. خليكم معنا ان شاء الله نهبطوا نضربوا وحده دوره نشوفوا فين وصلات. باقا ما تحلاش، ولكن راه تبارك الله راه كبيره، راه تقريبا هكا شاده، راه دايرة، راه يعني راه تكون فيها شحال من هكتار، يعني حتى هي تقدر تكون بحال هذيك ديال انفا بارك. ايوا هادشي اللي كاين وخليكم معنا. شوف ما شاء الله، هي جات حدا، يعني تيدوز عليها الترامواي. شوف جمالية الترامواي مع هاد، يعني تيدوز من حداها بواحد الشكل زوين ما شاء الله. كما تتشوفوا هذه هي يعني الدورة ديالها، راه مسمينها هي حديقة الهضبة الخضراء. شوف ما شاء الله، شوفوا من هنا. باقي ما عطاوش امتى زعما غادا تحال ولا. وهذا راه شارع لاله اسماء كما تتشوفوا هنا. هذا حديقة الهضبة الخضراء، راه كبيرة تبارك الله، ولكن باقي ما معروفش امتى زعما غادا تحل، ما عاطينش شي وقت. كما تتشوفوا هنايا، شوف ما شاء الله، غتكون واحد المضمار زوين الناس ديال الرياضة. نتمناو انها تفتح واحد الوقت قريب ان شاء الله. هذا هو شارع لاله اسماء اللي قلت لكم، وهذه راه هي يعني هذا راه تيرانات القرب، وراه باقي فيها الاصلاح، يعني باقي ما حاليناش، راه كبيرة تبارك الله. راه بالنسبة للتيرانات راه تيدخلوا ليهم الدراري، ولكن بالنسبة للجرده لا. كما تتشوفوا هذا راه هو الباب ديالها، كما تتشوفوا راه باقا حتى الكتبة ما حيدوش ليها، يعني من هنا داكشي راه تيبان زوين هنا ما شاء الله. والفوق هنا يكونوا الالعاب، دايرة مفتوحة، اجاك مفتوحة طيلة ايام الاسبوع. نوريها لكم باش تشوفوا. في الصيف تولي تحل من 6:30 حتى 9:30، هي هذيك حيت اصلا ساعة زايدة، وفي الشتاء من 8:30 حتى 7:30 تقريبا، عادي بحال اي حديقة. كنا ندخلوا لكم يدينا من ما بين الشباك. كما تشوفوا كاينين الدروج وكاين هاد البلاصة راه عالية هنا، والالعاب وقيله راه كاينين الفوق كما تيبانوا لكم هنا. هنا فين كاينين الالعاب ديال الدراري الصغار، ما شاء الله. مضمار هنايا ديال الجري، يعني هذاك الشيء زوين. وهنا غادي نجيو للاخر ديال الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم هذا ووضح لكم، وما باقي ما عارفينش امتى يحلوه، نهار يحلوه نديروا لكم شي update ان شاء الله، ونعاودوا نلوحوا لكم شي فيديو اخر. والله يعاون. وهذا راه باب اخر، يعني راه تقريبا كاينين جوج البيبان، يعني راه كبيرة راه ضخمة، راه ما تقدرش تحد كاع، يعني الا ضربتي فيها دوره الله يجعل البركة.